ما شاهدناش كثير خلال الجولة الثانية. شيبة صابر روسي الحضريوي حاجي تيطلب الكره بوحده في الجهة اليسرى. الحضريوي بامكانه باش يمرر تمريره جميلة، فرصة، هدف جميل ديال الرقيب، هدف سجلو رقيب ضربه راسية ممتازة جدا. هدف اللي تسجل في الدقيقة 33. إذا بدون شك غنشاهدوا الإعادة الآن. بالفعل التمريرة ديال الحضريوي، التمريرة كانت جميلة ديال الحضريوي وتينسل رغيب من وراء المدافعين، وبضربة رأسية مركزة يسجل الهدف في الركن الأيسر لمرمى الحارس آدو سيمو. الهدف تيجي في الوقت المناسب. مرة أخرى إعادة من زاوية أخرى اللي غتوضح روعة الهدف اللي سجلو المنتخب الوطني المغربي بواسطة اللاعب رغيب. إذن 1-0، الهدف اللي تسجل في الدقيقة 33.